لا تضيع وقتك. لا تضيع وقتك. ادعوا الله لي بالنجاح. ادعوا الله لي بالنجاح. ادعوا الله لي بالنجاح. بعد قليل. بعد قليل. قبل قليل. قبل قليل. قبل قليل. هيا ننظف الغرفة. هيا ننظف الغرفة. من عليه دور تنظيف الفصل. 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 دورك رمي الزبالة. دورك رمي الزبالة. هيا نرتب السرير. هيا نرتب السرير. هيا نرتب السرير. خذ الرز والإدم في المطبخ. خذ الرز والإدم في المطبخ. اصبر، ما زلت في لبس الثياب. اصبر، ما زلت في لبس الثياب.